حفلة اليسا. مانيش باش نحكي على التنظيم، على خاطر après tout معناها ظاهره لينا التومي واللي معاها ما عندهمش تجربه، expérience جديدة عملتها ومعناها ما نلوموش عليها. انا واحدة من الناس، فنان ما يجيش فرقه موسيقية ما ندخلوش، ما ندفعلوش 400 500 دينار، على خاطر باش تدخل ما ماكش باش تسمع صوته. après tout معناها ظاهره الحكاية باش تشوف playback ولا je ne sais pas. معناها vraiment نحب نحكي على اليسا اللي جات، الحقيقة ما عطاتش قدر لتونس. كيف تشوف احلام كيفاش عطات قدر لتونس حتى في اللبسه، تو هذيك لبسه تلبسها فضيحه، وظاهره الي هكا distante حتى مع الصحفيين، مع العباد distante، خايفة معناها ولا درك كيفاش تتصرف. بالله العظيم كان لابسين اللوطه اللي لابسين حطايط لابسين خير منها. معناها شفت des belles robes وشفت حطايط، و d'ailleurs قاعدة باهته شنو الحطايط هذوكم الكل، خاطر مسيكن يستخيلوا باش يمشيو حفلة في اوتيل ولا وقت اللي هي حفلة في صاله رادس. و déjà روحوا متمرمدين، قداش تمرمدنا قداش تمرمدنا، ينفضوا في الكبابط. انا معناها بالنسبة لي انا اليسا خيبه امل، هي كاليسا وجودها وتصرفاتها كيفاش تحكي مع الصحفيين خيبه امل. من غير ما نسكت ما نحكيو على الناس اللي تسيح اليسا وتطيح قدر وفضايح معناها عملوه لتونس، هي خاطر ما على بالهاش، هي ما على بالهاش، ظاهره جاية باش تغني pour la forme. حتى مكياجها ووقفتها وال interview نتاعها فماش l'engagement، تحب تونس بالكلام، مش كيما احلام تحس فما حب لتونس، فما حب لتونس. هذه جاية باش تأدي مهمة وتاخذ فلوسها وكهو. voilà، donc احنا باش نفهموا نهار اخر قدرنا باش نعرفوا كيفاش نتصرفوا، على خاطر فنان راهو مش كيما تشوفوه في التلفز وفي الواحد كيما يجي. après tout عمرها ما حكيت على تونس، مش كيما احلام راهي قاعدة قداش تحكي على تونس. ديما نقول احلام خاطر احلام عطات قدر لتونس وقعدت ودارت وكل. هذه روحت تجري وكل الاجواء ياسر خايبه، معناها l'engagement تاعها صفر vis-à-vis de تونس. جات باش تغني وكها، وهيك الغنايه الحقيقة انا نراه فضيحة فضيحة، رغم اللي أنا نموت على غنيتها، ولكن غناء على الركح فضيحة، رغم اللي حفلاتها في الإمارات وفي السعودية شيء كبير. donc هنا حقرت شوية تونس، هذه نقولها ونتحمل المسؤولية. إليسا حقرت تونس. حان الوقت باش نعملوا قدر لرواحنا وباش نفهموا situation. كي يبدا عندك حفلة في قبه ولا في رادس ما راهو عندها واقع اخر، كارتاج عندها واقع اخر، في اوتيل واقع اخر، في سهريه واقع اخر.